Salam alaikum, chers étudiants, chers élèves, bonjour. Soyez le bienvenu dans notre chaîne Prof Éco et Gestion. C'est la première vidéo de notre chaîne. On va traiter en premier lieu cours en comptabilité générale. Donc, cette chaîne est dédiée à tous les cours qui ont relation avec l'économie et gestion. Donc, salam alaikum ou marhaba bikoum. Je dois essayer de parler un petit peu avec un langage facile. لا محتاجين اي معلومه، محتاجين دي زانفورماسيون. يمكن لكم تواصلوا معنا في لادريس ميل ديالنا cours.soutien007@gmail.com. دونك قبل ما نبداو الدرس ديالنا ديال لا كونطابيليتي جينيرال، غنحاولوا نديتايو لا كونطابيليتي جينيرال دي مانيير فاسيل باش كلشي يقدر يفهمها، سواء او نيفو سواء لي زيتيديون سواء لي زيليف سواء لي زيتيديون ديال لي سونتر بروفيسيونيل، سواء اي واحد مهتم بالدومين ديال ليكونومي جيستيون يمكن ليه ياخذ دي زانفورماسيون اللي غنعطيوها ليه من هاد الدروس اللي غنقدموهم في لاشين ديالنا. دونك الدرس ديالنا ديال اليوم كاين لكم تاخذوا واحد الورقه وستيلو باش اون طرافاي اونصومبل. دونك الدرس ديالنا اليوم اللي غنبداو فيه سي لا بروميير بارتي لي ديدي لي طرافو de fin de l'exercice. Donc parmi les travaux اللي غنهضرهم ce sont les amortissements. Donc باش ما نطولش بزاف، انا بروميير بارتي غادي نقدر نهضر فيها في هذا ديال الفيديو كلكو مينيت اللي غادي نكون نهضر فيهم على لا ديفينيسيون، على لي جينيراليتي، على لامورتيسمون. ابخي غندوز واحد الكا، واحد ليكزامبل اللي غنخدم به لي زامورتيسمون. دونك هاد السيونس اولا الكور ديال لي زامورتيسمون غنديرو في 3 فيديو، والكاتريام فيديو تقدر تكون ديزيني لي زيكزارسيس باش نخدموهم ونفهموهم اونصومبل. دونك لا ديفينيسيون ديال لي زامورتيسمون باش ما نطولوش بزاف. La définition c'est simple normalement. Certaines immobilisations, comme vous le savez قبل ما ندوزو la définition, que certaines immobilisations se déprécient، يعني la valeur ديالهم كتنقص d'une manière continue، يعني avec le temps. Certaines exact يعني vraiment غادي تكون certainement la perte irréversible، يعني لا رجعتي فيها à cause de quoi؟ soit de l'usure، يعني l'utilisation ديال الماتيريال avec le temps، soit de l'obsolescence. Donc l'amortissement constate cette perte de valeur. Comment? Donc l'amortissement est la répartition de la valeur d'un actif sur sa durée probable d'utilisation. كتعطينا l'entreprise اللي باعت لنا الماتيريال او لا جينيرالمون في المارشي كتكون لا ديغي دي في ديال هذا الماتيريال. هذاك لا ديغي دي في حنا كنشدو لا صوم اللي عندنا باش شرينا وكنقسموا هذيك لا ديغي دي في، وكل عام كنبداو نحيدوا ديك لا بارتي اللي عندنا. دونك هذا هو البرانسيب ديال لامورتيسمون. دونك علاش؟ حيت كيكون عندنا واحد شونجمون ديال التكنولوجيك لوبسوليسونس. بحال شريتي اليوم بيسي 2000 في 2020 2021 يقدر واحد البيسي خرج يديفلوبي في لا تكنولوجي. دونك هادشي اللي كنقولوا عليه لوبسوليسونس اولا ليزير. استعملتيه بزاف، دونك حتى الكلافي ما كتبقاش مع الوقت، ما كتبقاش بنفس الكاليتي ديالها، ليكرون ما كتبقاش الكاليتي ديالها، الميكرو ما كيبقاش بالكاليتي ديالو. دونك اكوز دو سا علاش كيدار لامورتيسمون. دونك لو رول ديال لامورتيسمون حنا درنا في هذا الفيديو هادو حطينا 3 رول ديال لامورتيسمون. اول حاجه هي ديتالي لو كو ديال دي موبيليزاسيون سور بليزيور اكزرسيس. دونك باش قامت علينا لي موبيليزاسيون كنقسموها على بزاف ديال لي زيكزارسيس سولون لا ديري دو في ديالو. دونك دوزيامون prélever sur le résultat. Comment? L'amortissement c'est un prélèvement من le résultat des ressources dans le but de financer le renouvellement de l'investissement. Donc l'amortissement c'est un élément de l'autofinancement. علاش؟ حيت l'amortissement كتدخل في لي شارج وفي الريزولتا ديالنا باش كنلقاو لي برودوي موان لي شارج. دونك مادام انا لي زامورتيسمون في لي شارج بريليفمون حيدنا من لي برودوي ديالنا لي شارج باش تعطينا الريزولتا. هذاك بريليفمون اللي كنديرو افيك لو طون، سوا كنعاودو نشريو هذاك الماتيريال اللي كان بيسي كنعاودو نديرو رولوفلومون، كانت ماشين ماتيريال ترونسبور اي ايموبيليزاسيون كنعاودو نجدوها. سي l'autofinancement. Troisième chose c'est de faire profiter de l'entreprise من l'économie d'impôt. L'amortissement est constaté dans les charges. Donc ملي كنحسبوها من لي شارج راه الا حيدنا برودوي موان لي شارج الريزولتا قد ما كانوا لي زامورتيسمون عندنا قد ما لي ريزولتا كتهبط. دونك هنا اون دوا بينيفيسي من ليكونومي دامبو، كنقصوا من لامبو ديالنا. دونك هذه سي دي مانيير ليغال قانونيه. القانون هو اللي عطاك لو دغوا في لي زامورتيسمون. باش ما نطولوش ندوزو. دونك كاينين دي زيموبيليزاسيون تيساب ماشي كاع لي زيموبيليزاسيون كنديرو لهم لي زامورتيسمون. دونك certaines immobilisations ne se déprécient pas
دونك ما كتنقصش لهم لا فالور ديالو افيك لو طون. ils sont donc non amortissables. ما كنديروش لهم لامورتيسمون. نشرحها. عندنا ليكزامبل ديال فون كوميرسيال. فون كوميرسيال هو ليكزامبل. انا شريت واحد اللوكال في واحد الكارتي ودرتو ريستون. داك اللوكال قبل ما يكون فيه ريستون كان ما كيعرفو حتى شي واحد. افيك لو طون فاش دار ريستو ولا كيتعرف ولا معروف ولا الناس كيجيو ياكلوا. دونك هذوك الناس وهذاك اللي تعرف في داك الكارتي دونك كنقولوا لي سي فون كوميرسيال. فون كوميرسيال اللي كيكون عنده لا فالور ديالو غادا وكتزاد مع الوقت. لي تيران علاش واش الا شريت واحد الارض في 2020 ديسي 2025 واش غتبقى لا فالور ديالها غادي يوصل لحد هادشي. دونك غتولي يولي داك الارض ديستيني بوغ لا كونستركسيون ديال دي فيلا دي ميزون دي بروجي. دونك هنا كتزاد لا فالور ديالهم اكوز دو سا كتزاد لا فالور ديالهم. ليموبيليزاسيون فينانسيير. ليموبيليزاسيون فينانسيير غادي تاخذ اكزومبل لي زاكسيون. لي زاكسيون ما كيعرفوش اين بيرت سواء كتكون كينقصوا بشويه وكيعاودوا يتزادوا اليوم كينقصوا ولا غدا كيتزادوا. ما كتكونش عندهم une perte continue avec le temps irréversible ou certaine. Donc حنا في لو كور ديالنا غنحاولوا نخدموا على كا ديال واحد ليكزامبل باش نخدموا لي كالكول ديالنا. مي جينيرالمون اون ديستينغ deux modes au procédé deux modes ou bien procédé de l'amortissement. عندنا l'amortissement linéaire ou dégressif. عندنا deux modes. سواء كنخدموا l'amortissement linéaire constant يعني la valeur كتبقى ديما بحال هي نفسها la valeur ماشي كاين هذا la valeur دونك la valeur ديال l'amortissement كتبقى نفسها ديما ديك la répartition كتبقى نفس لاصه. ou bien dégressif la différence بين l'amortissement غير le taux من غير لا فالور انت كتبدل الا شرينا الماتريال او كود لاني يعني ما شريناش في الاول الشهر شرينا او كود لاني. دونك سولون يعني غنبداو اول حاجه هي لامورتيسمون لينيير. لامورتيسمون لينيير دونك لامورتيسمون لينيير selon le procédé ديال l'amortissement constant le montant de la dépréciation annuelle يعني l'annuité annuelle يعني باش كتنقص لينا لا فالور باش كتنقص reste constant pendant toute la vie ديال l'immobilisation en entreprise كتبقى ديما constant ما كتبدلش من غير كيف ما قلت لكم فاش كتكون شرينا او كور لاني لامورتيسمون لانويتي ديال العام الاول يعني لانويتي الاولى لانويتي الاخرى هي فين كتكون لا ديفيرونس علاش ان ديكالاج ديال لي موا. اما ابارامون صار كتكون توجور نفسها كيف ما قلت لكم غنخدموا على ليكزامبل ديالنا هو اللي غادي نخدموا عليه وغنعرفوا كاع لي نونسيون اللي محتاجين في لامورتيسمون. حنا كيف ما قلت لك هذه سي لا بروميير سيونس ولا بروميير فيديو اللي نديروا لي زامورتيسمون باقيين دو فيديو اللي غادي نديروا فيهم لو تريتمون ديال داكشي اللي بغينا. دونك ليكزامبل اللي غنخدموا به ايسايي دو نوتي علاش قلت لكم خذوا ورقه وستيلو باش تاخذوا ليكزامبل اون ميم طون اون ترافاي اونصومبل. لونتربريز بروف اكي لو 2 1 شوف شرينا في لو موا 1 دونك ما شريناش او كور لاني او ديبي د لاني 2019 une machine عقلوا اللي دار 2019 une machine au prix TTC le montant TTC في les amortissements ولا في la détermination اللي كنخدموا بلا valeur hors taxe 120,000 دونك هادي عطاونا لا تي في ديالو 20% دونك 20% باش نعرفوا شحال نحيدوا ديال لا تي في افيك دي فري ترونسبور. دونك ملي باعوا لينا لا ماشين حسبوا لينا واحد فري ترونسبور سي 8000 تما اور تاكس كون كانوا تي تي سي غردهم اور تاكس. لي فري دانستالاسيون تما اور تاكس 12000. كيفاش لي فري دانستالاسيون فاش جابوا صيفطوا لينا واحد التكنيسيان ودار لينا لانستالاسيون ديال لي ماشين يقدروا يعطيو لكم يقدر يقول لك التكنيسيان بور لانستالاسيون دو ماشين 102 20,000 ولا 12,000 ولا 10,000. دونك هادوك سو سون دي فري دانستالاسيون كيدخلوا في الفالور دونطري او بيان في الكو داكويزيسيون. دونك لو ريغلومون a été effectué par chèque bancaire. علاش كيعطيونا اون كا ديال لونغوجيسترمون ديال لاكويزيسيون كنعرفوا واش من الموين اللي خدمنا بها واش لا بنك لا كاس ولا كريدي فورنيسور. لا ديري دو في بروبابل لا ديري دو في بروبابل دو سيت ماشين اي دو 5 ans بشحال لا ديري دو في ديالها بشحال غدوز عندنا 5 ans. L'entreprise pratique l'amortissement constant. Donc, on a l'exemple, financier ديما كيعطيكم de quel genre de l'amortissement. Ou parfois, on va essayer ملي ما كيعطوناش لو طو كيفاش كنديروا القاو ملي ما كيعطوناش لا فالور دونطري كيفاش كنديروا القاو. دونك الشيء هذاك الشيء غير بلا فورمول. Donc le travail à faire, calculer la valeur d'entrée de la machine. Deuxièmement, passer au journal d'écriture d'acquisition. Troisièmement, calculer le taux. Donc les deux questions à titre d'information la valeur d'entrée باش نعرفوا كيفاش نحسبوا هذا المونطون ديال لا في passer au journal la valeur d'entrée c'est la VE. journal هو les critères de l'acquisition ديال l'achat اللي شريناه. donc calculer le taux d'amortissement et l'annuité avec l'enregistrement au journal. donc هنا غنحسبوا le taux l'annuité
l'enregistrement du journal. Quatrièmement, c'est le cumulé d'amortissement, la somme de l'amortissement, sigma de les annuités. Cinquièmement, c'est calculer la valeur nette, la valeur nette d'amortissement au 31/12/2021. Donc, elle doit être jugée en 2021. Donc, nous avons l'exercice ديالنا والكور ديالنا بهاد l'application. Premièrement, c'est la valeur d'entrée. كيف ما قلنا لك la valeur d'entrée ديال la machine, la VE, c'est toujours كنحسبوها hors taxe. Donc, غنشدو la valeur d'entrée غنقسموها ل 1,2. علاش 1,2 لأنه باش ناخدو لور تاكس. لور تاكس 1,2 كيف ما قلنا لا تي في كانت 20%. دونك 1,2 كانت 14%، 1,14 كانت 7%، 1,07 وغاديين هكا نبقاو غادي. دونك بليس لي فري دو ترونسبور، هما لي فري دو ترونسبور، داك الفري لي فري باش وصلوهم لينا، وفري دانستالاسيون. هادشي كامل كيعطينا لو كو داكيزيسيون بشحال تشرى لينا، و لا فالور دونطري ايغال لو كو داكيزيسيون. دونك 120,000 divisé par 1,2 عطاتنا هي 100,000 hors taxe plus 8,000 plus 12,000 عطاتك هي 120,000 hors taxe. دونك هاد 120,000 hors taxe ماشي هي ديال تي تي سي، هادي فيها 8,000 ديال فري ترونسبور وفري دانستالاسيون. غير باش نقول لكم كمعلومه ان اون كاو كانوا عندنا هاد الشيء كامل اللي هنا زايد، اون كاو كانوا عندنا لي pour les produits bien pour les biens produits ou créés par l'entreprise. Les biens اللي خدمتهم les entreprises، بحال دابا l'entreprise كتصايب لي طابل ياك ومحتاجه لي طابل، ما تمشيش تشري، ما تخدم بلي طابل ديالها. دونك في هذا لو كا اش من امورتيسمون باش غديرها؟ غدير لا فالور دونطري ايغال لو كو دو برودكسيون. بشحال طاحش علينا لو كو دو برودكسيون هي باش كنديروا ليه لامورتيسمون، كتولي هي لا فالور دونطري. دونك غنقسموا هذاك لو كو برودكسيون على لا ديوري ديالنا باش ناخذوا لامورتيسمون بور لي بيان اكي ا تيتر غراتويتمون. شي شركه ولا شي اسوسياسيون عطاتنا دي دون، عطاتنا شي بيسي ولا عطاتنا شي حاجه اتيتر غراتويتمون. دونك باش غنحسبوا ليه حنا لا فالور ديالو، لا فالور دونطري ايغال لا فالور اكطويال. كيفاش؟ عطاتنا بيسي، غنمشيو في السوق غنشوفوا هذيك لا مارك ونقلبوا عليها في السوق بشحال ساويه، هذيك هي لا فالور اكطويال ديالها، هذيك هي باش غنحسبوا لامورتيسمون ديالها. هادشي كامل علاش؟ لان سولون لو برينسيپ ديال ليكو هيستوريك. دونك لي برينسيپ كونطابل غنشوف فيديو غادي نشرح لكم ديتاي لي برينسيپ كونطابل. سولون لو برينسيپ ديال ليكو هيستوريك لا في ne peut pas être modifié، يعني la valeur d'entrée ne peut pas être modifiée tant que l'immobilisation est inscrite au bilan. المونطو باش دخلتيها في البيلون هذاك ولا تبدا تحسب به. هذا هو البرانسيب ديال الكود هيستوريك كيقول لك هكا، ما تموديفيش لا فالور دونطري. Les mobilisations sont inscrites au bilan avec la valeur ou bien la valeur d'entrée qui تكون hors taxe. Sauf pour les voitures tourisme, la valeur est comptabilisée TTC. علاش هذيك كنحسبهم TTC؟ حيت لا تي في نون ريكيبيرابل. اي حاجه اي immobilisation لا تي في ديالو كتكون نون ريكيبيرابل سولون لي لوا، يعني لي لوا فيسكال. الا كانت نون ريكيبيرابل كنبدا نحسبوها، كنديروا لها لانسكريبسيون ولا il doit être inscrit au bilan بالمونطون TTC. Donc l'exemple ديالنا la comptabilisation. Premièrement, calculer et comptabiliser la valeur d'entrée. حنا سمنا la valeur d'entrée غنديروا لا comptabilisation. La comptabilisation c'est normal ديال لا comptabilisation اللي كنديروا ديال لاشا ديال الماتيريال، غير هو لاشا اللي عندنا سي ماتيريال سي با لا شارج، l'amortissement ديالو هي لا شارج. دونك كنديروا ماتيريال وتياج. علاش؟ لان انا مشيت للبلان كونطابل في كلاس 2 غتلقى 2332 غتلقى ماتيريال وتياج. ايتا تي في ريكوبيرابل سيغ immobilisation، يعني لا تي في ديالو هذا المونطون 120,000 اور تاكس راه داخل فيه حتى لي فري ترونسبور مع الفري دانستالاسيون. 24,000 هي لا سوم ديال لي تي في اللي عندنا. لو توتال سي 144,144,000 سي تي تي سي. خلصنا بارشيك بونكير وعلاش درنا لا بنك 51-41. دونك باش نحسبوا ديبي د كالكي ديال لامورتيسمون غير باش هذه فراز اللي باينه الا قريتوها، سي ا بارتير دي بروميير جور دي موا داكويزيسيون ou de production ديال لي بيان. دونك نهار الاول من الشهر اللي شرينا فيه اولا اللي خدمنا فيه. toutefois lorsqu'il s'agit de biens qui ne sont pas utilisés immédiatement، كان شي بيان ما درناش ما استعملناش ديك الساعه، l'entreprise peut déférer leur amortissement jusqu'au premier jour du mois de leur utilisation effective mise en service. نهار اللي غادي نديرو en service غنبداو نحسبوا ليه الماركتيزمون. شي entreprise خدمات البرودوي او شرات البرودوي حطاتو، دونك يمكن ليها ما تبدا لي لامورتيسمون تيكون ميزون سيرفيس. دونك بالنسبه ليكزامبل ديالنا لو ديبي دو كالكول ديال لامورتيسمون بور لا ماشين دو نوتر اكزامبل اي لو 2/1/2019. غنبداو من لو 2/1/2019. دونك
فاش غنبداو نحسبوا قبل ما نحسبوا l'amortissement خصنا نحسبوا لوطو دونك حيت قال لك كالكيلو لوطو اي لانويتي ça veut dire la dotation soit كدير la annuité soit la dotation et l'annuité est enregistrée donc كيفاش كنحسبوا لوطو premièrement عندنا la durée de vie probable notée n هي la durée de vie ديالها si le nombre d'exercices d'utilisation normale de l'immobilisation lesquels est apprécié en fonction du facteur physique ou économique l'obsolescence bien le marché qui est la condition comment donc n هي la durée de vie اللي déterminée في المارشي او من عند البروديكتور او من عند ليزين دو برودكسيون كيعطينا واحد لا ديري دو في ديالها كيكونوا بزاف ديال لي فاكتور بور ديتيرميني لا ديري دو في هو لا ديري ديوتيليزاسيون كيقول لك هاد البيسي راه يقدر يصبر معنا 5 سنين او لا او ايكونوميك يعني كيقول لك من هنا غتبان واحد لا تكنولوجي اكوز ديال لوبسوليسونس يمكن لك ها هي لا ديري دو في ديالها دونك في ليكزامبل ديالنا حنا عندنا toute l'entreprise peut choisir une durée d'utilisation des biens inférieure à sa durée de vie. تقدر l'entreprise تقدر تقلل من la durée de vie بحال الاكزامبل ديالنا حنا كيف ما قال لك عاطينا la durée de vie c'est 5 ans. نقدروا نخدموا على 4 ans نقدروا نخدموا على 3 ans. Donc ولكن ما نقدروش نديباسيو 5 ans. La durée de vie probable au prévisionnel de la machine هي 5 ans. Le taux d'amortissement noté c'est T. دابا la durée de vie 5 ans. غنحسبوا le taux d'amortissement اللي كنقولوا لي TX ou bien T. il est calculé en fonction de la durée de vie. دابا هاد لا durée de vie اللي هنا وهي باش نحسبوا اللوطو باش كنشدو السوم على ان هي لا durée de vie 100 مقسومه على ان سي لا durée de vie 100 على 5 هي 20%. هذا هو اللوطو باش غنبداو نحسبوا لامورتيسمون ديالنا. هذا هو اللوطو كونستون باش نحسبوا لامورتيسمون ديالنا. دونك لانويتي دامورتيسمون نوتي ا كيفاش نحسبوا هاد لانويتي dans le cas de l'amortissement linéaire l'annuité est constante sur la durée de vie d'un bien غتبقى toujours نفس l'annuité كيف ما قلت لك من غير الا كان ديكالاج ديال لي موا شرينا او كور د لاني دونك العام الاول والعام الاخر كيكون ان ديكالاج يعني العام الاخر كيكمل العام الاول اما ابارامون لي زاني الاخرين راه كيكونوا نفس الشيء. il représente la dépréciation annuelle de l'immobilisation هذيك كتمثل لنا لا ديبريسياسيون annuelle سي لانويتي او بيان دوتاسيون annuité هي la dépréciation annuelle. عندنا plusieurs formules. كاينه لا فورمول الاولى هي la valeur d'entrée sur n يعني 120,000 اللي عندنا اور تاكس مقسومه على 5 هي n ou bien la valeur d'entrée fois le taux على 100 هي 120,000 fois 20 مقسومه على 100 ou bien هاد الفورمول هي اللي كنقولها لكاع لي زيليف اللي كيكونوا عندي ولا لي زيتيديون اللي عندي اللي دازو عندي كنقول لهم يخدموا بهذه سي سامبل واخا فيها طويله ولكن سامبل وما عمرك كتلف. علاش؟ حيت في هاد لي دو فورمول نقدر يكونوا عندنا ما عندناش العام كامل دونك ما تصدقش لك هنا يكونوا عندنا غير شرينا او كور دلاني شرينا في الموا 3 ولا الموا 8 دونك من 8 حتى ل 12 شحال كاين 8 9 10 11 12 كاين 5 شهور دونك هنا ما تخدمش لك كتحسب غير لي موا دونك انا كنقول لهم كان 12 شهر كانت 10 شهور كان المهم حسب ديما بها لا فالور دونطري فوا لو تو على 100 فوا ان على 12 او لا فالور دونطري فوا تي فوا ان على 1200 افيك ان او موا كتكون بلي موا. l'annuité d'amortissement de la machine A annuité égale à 100 sur 5 120,000 sur 5 il y a 24,000 ou bien 120,000 fois 20 sur 100 il y a 24,000 dirhams ou bien 120,000 fois 20 fois 12 علاش قلت لكم هو 12 sur 12 هاد لا فورمول اللي قلت 12 sur 12 4 sur 12 على حسب لا دوري اللي عندنا annuel كنهضروا ديال l'annuité sur 12 دونك غتعطينا هي 24,000 دونك علاش حيت لا دات دونطري ديالنا كان لو 1 لو 2 حنا كناخدو توجور هاد الموا هاد لو 2 ما عندناش فيها مشكل الموا شي تكون لو 31 غناخدو الموا 1 غنحسبو من الموا 1 2019 دونك في l'enregistrement سي سامبل سي بازيك غير خصنا نعقلو شتي هاد الكونت 6193 619 هنا كتبدل غير كتكون يا اما 6191 يا اما 6192 يا 193 علاش حنا 193 حيت الا مشيتو بلون كونطابل مشيتو لكلاس 2 كاين immobilisation 21 immobilisation en non valeur 22 immobilisation incorporelle 23 immobilisation corporelle هذا كيف ما شفتو من غير هاد 8 لحيدنا 8 سي 23 donc immobilisation corporelle donc la dotation تكون dotation aux amortissements dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles touchable علاش قلنا immobilisation corporelle
يعني ملموسين. وهذا غتلقاو حتى هو كلاس 28 في الكلاس 2 غتلقاو لي زامورتيسمون ديال ماتيريال وتياج. علاش؟ حيت عندنا ماشين داخله في ماتيريال وتياج. هنا كيتبدل كان ماتيريال ترونسبور يكون ماتيريال ترونسبور. كان الفري ديال الكونستيتيسيون غادي يكون ايموبيليزاسيون اون نون فالور توجور كناخذوا لهم عام كامل، تنحسبوا لهم عام كامل واخا ناخذوهم في المواد. دونك هادو عرفوا عليها. كان ماتيريال شوف كان ماتيريال ترونسبور نديرو امورتيسمون ماتيريال ترونسبور مع ايموبيليزاسيون كوربوريل. كانت ايموبيليزاسيون اون نون فالور غنديرو دوتاسيون اكسبلوطاسيون ايموبيليزاسيون اون نون فالور. هنا غنقدروا نديرو امورتيسمون ديال فري دو كونستيتيسيون ولا ديال فري دو بيبليسيتي ولا شنو على حسب شنو عندنا. وفي الليبيلي كنديرو كونستاتاسيون دو لا دوتاسيون دو ليكزارسيس 2019. كان عندنا 2020 نديرو 2020 حيت لو دوتاسيون سي انويل وكتحسب او 31 ديال لاني اللي حنا فيها. لا سوم سي 24000 في l'enregistrement في الديبي وفي الكريدي هي اللي كتكون عندنا. دونك كيميلي دامورتيسمون. دونك دابا حسبنا لانويتي الكيميلي دامورتيسمون سي نوتي بالسي ا. هاد سي ا سي با لو شيفر دافير سي الكيميلي دامورتيسمون سيغما ديال لي زانويتي سيغما دي زامورتيسمون. دونك سي لا سوم دي زانويتي براتيكي دوبوي لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون. من نهار شرينا لي موبيليزاسيون كل عام حسبنا لانويتي كنبقاو نجمعوها. لا سوم ديال لي زانويتي هما الكيميلي دامورتيسمون. دونك كيميلي دامورتيسمون إيكالا مالي طولت عليكم شويه. كيميلي دامورتيسمون إيكالا لا سوم ديال لي زانويت المجموع ديال لي زانويت. دونك الكيميلي دامورتيسمون ديال ان لاني ان كيعطينا هو الكيميلي دامورتيسمون ديال داك العام زائد ديال لانويتي ديال ان. علاش؟ نعطيك ليكزومبل. شرينا حنا في 2019 قلنا بغينا الكيميلي ولا 2021. الكيميلي ديال 2021 هو الكيميلي ديال 2020 زائد لانويتي ديال 2021. علاش؟ حيت الكلمه ديال 2020 في 2020 و 2019 ديما كنجمعوا لي زانويت. اولا باش تهنا كاع ديال الفورميل هي الكيميلي دامورتيسمون اولا سيغما دامورتيسمون اولا لا سوم ديال لي زامورتيسمون سي لا فالور دونطري فوا لو تو سير 100 فوا كا سير 12. هاد كا شنو هو؟ كا كونستيتي لو نومبر دو موا باسي دوبوي لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون. هما النومبر ديال الشهور من نهار شريناها في الموا 1 من 2019 حتى لو 31 12 ولا حتى الموا 12 لو 31 12 2021. دونك غنحسبوا لا بيريود كامله لي موا كاملين كنديروا او موا بلي موا باش ما نطيحوش بزاف في الاغلاط. دونك الكومينو دامورتيسمون ديالنا حنا في لابليكاسيون ديالنا بغاو او 31 12 2021. حنا امتى قلنا شرينا في لو 1 في لو 2 1 2019. دونك من 2019 حتى ل 2021. دونك لانويتي ديال 2019 بليس لانويتي ديال 2020 بليس لانويتي ديال 2021. دونك هادشي اللي درنا. لا بغينا نحسبوا بلي زانويتي او يا غنديروا الفورميل هي 120000 فوا 20 اللي هو لوتو فوا 36 سي اون بلي موا. 36 شنو فيها؟ العام الاول 12 شهر ديال 2019 زائد 12 شهر ديال 2020 زائد 12 شهر ديال 2021. دونك لي الشهور من نهار شريناها حتى اللعب. دونك هي 36 شهر على 12. دونك 120000 فوا 20 فوا 36 مقسوم على 1200 غتعطيك هي شحال؟ تعطيك 72000. دونك ملي حسبنا هادي غندوزو لا 5e كيسيون سي كالكولي لا فالور نيت دامورتيسمون au 31 12 2021. Donc la valeur d'amortissement c'est la VENA. La VENA constitue la valeur d'immobilisation à une date donnée compte tenu des dépréciations statées. Donc la VENA c'est la valeur nette d'amortissement. هي la valeur ملي غنحيدو من l'amortissement شحال غتبقى لينا. Donc c'est la VENA. كنشدو la valeur d'entrée moins le cumulé d'amortissement. هذا اللي حسبناه هنا كنحيدو منه la valeur d'entrée ها هي. Donc 120000 ناقص 72000. هادشي اللي درنا في l'exercice on peut le faire في l'exercice في كاع لي exercices. Donc شحال تعطينا 48000. La somme c'est 48000. Donc 120000 moins donc la VENA c'est la valeur d'entrée moins le cumulé d'amortissement. Donc 120000 moins 72000 égale à 48000. 48000 ouais, le reste c'est la valeur nette d'amortissement. Donc la valeur nette d'amortissement هما اللي بقات لينا في ديك البيريود اللي باقيين جايين. بقات في هذاك لا سوم اللي بقات لينا هي 48000. دونك رابيل غنديروا الرابيل ديال هادشي اللي شفنا دابا في هاد لا سيونس الاولى او بيان لا فيديو الاولى. لي فورميل ا روتونير هاد الفورميل نوتيهم نكتبوهم نحفظوهم نعقلوا عليهم. دونك بار كور هادو يبقاو بار كور. سي لا فالور دونطري égal à le coût d'acquisition. Le coût d'acquisition قلنا جامع le prix d'achat مع كاع لي فخي اللي عندنا frais d'installation frais de transport etc. L'auto c'est censé la durée de vie.
قالوا لنا 10 سنين 100 على 10 لوتو هو 10% كونستون كنهضر 100 على 5 100 على 4 على حسب لا ديغي في ديالنا. دونك توجور كي تكون 100 كنقسمو على لا ديغي في تلقى لا ديغي في قسمها. دونك l'annuité l'amortissement ou bien la dotation c'est la valeur d'entrée fois le taux fois n c'est la période يعني n بهاد لي موا. هاد لا دوطاسيون سي انويل ان خصو يكون غير لي موا ديال داك العام اللي حنا فيه ما تقولش ان ديال العام اللي دازو ماشي لا بيريود ان سي ديال لي موا اللي حنا فيه. 2019 شحال فيها من شهر 12 شهر 2019 كانت فيها 3 شهور غدير 3 شهور كانت فيها 4 شهور غدير 4 شهور شحال عندنا من شهر في 2019. دونك لو كيميلي دامورتيسمون هو السيغما ديال هاد لي زانويتي ديال كل عام كنبقاو نجمعهم ولكن حنا غنديروا لي لا فورمول سي لا فالور دونطري فوا لو تو سيرسون فوا كا سور 12 كادرنا هما لي موا اللي دازو كاملين من شرينا حنا كيف ما قلنا في ليكزامبل ديالنا شرينا في 2019 من 2019 حتى 2021 خرجت لينا 36 شهر. لا فينا لا فالور نيت دامورتيسمون سي لا فالور دونطري موا الكيميلي دامورتيسمون سي سامبل كيميلي دامورتيسمون هو اللي حسبناه هنا. لا فالور دونطري هو الكو داكيزيسيون باش شرينا بارفو ما يقدرش يكون لا فالور دونطري ايغال لو بري داشا لما كانوش عندنا دي فري سيبلومونتير. دونك هادشي اللي شفنا في لا فيديو ديال اليوم ولا سيونس ديال اليوم. دونك لي بوين ريستون ا تريتي بور لو كور ديال لي زامورتيسمون يعني في لي فيديو اللي جايين لا يكونوا بروشينمون غادي نشوفوا لو بلون دامورتيسمون كونستون l'amortissement dégressif et plan d'amortissement هاد لي دو غادي يكونوا في فيديو واحد. لا سيسيون اي لو روتري ديال l'extrait de balance ديال l'extrait de bilan balance سي بي سي يكونوا تما في كل واحد. دونك هاد السيسيون مع الروتري نحاولوا نديروها هي l'extrait de balance في السيونس وهادو غنديروها في السيونس فيديو واحد. دونك هادو هما لي بوين اللي بقى عندنا نحاول تقريبا ضربنا 40% من هذا الشيء اللي بقيتو عاقلين على هاد لي فورمول راه سي ميو هما اللي غنخدموا بهم في لي سيونس اللي جايين وحتى في لي زيكزارسيس. دونك اغوتونير هذا خصكم تنوطيوهم راه خليتهم نقول علاش قلت لكم خذوا ورقه وستيلو ولا كانت عندكم شي حاجه خليوها في الكومونتير. دونك هادشي هما اللي غنشوفوا بلون دامورتيسمون امورتيسمون ديغريسيف اي بلون دامورتيسمون ديغريسيف لا سيسيون اي لو روتري l'extrait de balance bilan CPC. دونك هادشي هو اللي غنشوفوا. نتمنى تكونوا خديتوا دي زانفورماسيون. دونك ديرون لي فيديو اللي جايين غنحاولوا نبقاو غاديين في نفس طريقه الشرح نفس الاخر. بغيت نقول لكم لا عندكم دي كيسيون خليهم في لي كومونتير في لاشين ديالنا. حنا فرحانين لانكم معنا فرحانين لانكم غتواصلوا معنا. دونك الا عندكم دي كيسيون خليهم في لي كومونتير حنا غنجاوبهم عليكم. essayez d'être parmi les abonnés اللي عندنا في لاشين وحنا راه الاشاره خليو لينا الاسئله ديالكم في لي كومونتير جو دوا ايسيي انني نجاوب عليهم كاملين وغيكونوا دي سيونس اخرين اللي فيهم كاع لي كور اللي تقريبا لي اون ريلاسيون افيك l'économie de gestion. À la fin de la présentation, merci pour votre attention. Je vous souhaite bon courage. Nous sommes à votre disposition et merci.